وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. فنعم أجر وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقضي بينهم وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه
ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم. है कि कारी अबूबकर साहब अटक शहर में सबसे पहले इस जामिया में तशरीफ ला रमजान में उनको हमने नकाबत के लिए बुलाया हुआ है। बस गाड़ियों की वजह से वो थोड़ा लेट हो गए हैं, तो अब मैं माइक उनके